ام احمد، بس تعاي سوينا ريوق، ترى من البارحة ما متعشي والله، جيت بالليل. اطبخ، اسوي، اوكل جهال، ارضع هذا. تعال ساعدوني شوية عاد، والله مليت. لا انت ولا جهالك فاكين من عندي. عاد احمل مسؤولية عني شوية بالبيت. هاي شوفي. المجتمع العراقي من خلال عين عين ام احمد، تعاي. هذه الدعوات مهينة للكرامة المرأة العراقية في وقت يعيش فيه العراق معركة مع داعش. انت وين عين ابو احمد؟ هسه اجيب لك الريوق مرة ثانية. طيب. ابو يوسف، هسه ابو احمد، انت وين عين ابو احمد؟